السلام عليكم البنات، صباح النور. كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. المهم بغيت غير اول شيء قبل ما نبدا اي حاجه، بغيت نشكر اي وحده سواء كنعرفها ولا ما كنعرفهاش، ولا اي واحد دخل لي القناه واشترك ودار لي لايك. صراحه يعني فرحت بزاف. انا باش زعما تشوفي ان بنادم كي يشوف لك الفيديو متبعك وداير، يعني فرحه كبيره صراحه الله. ونتمنى اني نكون في حسن الظن ديالكم ونستمر ان شاء الله بهاد القناه وتدعموني ان شاء الله وتبقاو معايا ونتمنى الخير لاي وحده ان شاء الله باذن الله. المهم الصراحه اليوم فقط يلا، المهم فطرنا، يلا جمعت الدار داكشي. بغيت ندير واحد الغديوه خفيفه. صراحه عييت بالمرقه والطياب كل نهار. بغيت نبدل شويه المنيو. المهم بغيت ندير بطيبطات معمرين بالدجاج مشرمل وبالزيتون والحامض وما يجاورو. فقلت نتوكل على الله ونديرها لان خفيفه، زعما ماشي شي حاجه اللي ثقيله وبنادم يبدل شويه. المهم انا غادي نوريكم دابا ان شاء الله المقادير ونمشيو على بركه الله. المهم هزكم معايا. بون نحطكم هكا باش تشوفوا. غادي نبداو ان شاء الله بالبطبوط. غادي نعجنوا العجينه. انا درت هنايا ها الكاس اللي عبرت به طحين، راه بحال الكاس د العنبه تقريبا نيشان 125 غرام. درت 3 ديال الكيسان ديال الطحين غنديرهم دابا. درت كاس وربع ديال الفينو. غادي نخلط. انا حيدت المنديل الفقصه. المهم نخلطوا هاد الطحين مع الفينو. نديرو هكا. انا ديجا درت عندي هنايا الخميره حبيبات، راه ديجا درتها في الماء دافي مزيان باش خمرات مزيان بحال هكا. هي 8 معالق ونص من معالق كبار، معلقه كبيره بحال هكا، معلقه ونص. اوكي انا غادي نحطها هنا. ديجا درتها مع الماء وخليتها باش تتفاعل. غادي نزيد 2 معالق ديال السكر، هادو هما المعالق اللي درت، 2 معالق كبار ديال السكر، حيت الخميره مع السكر كتفاعل اكثر. الا درتي لها الملحه غادي تكرد، غتهرس الخميره ما تبغيش تطلع. غادي درت 2 معالق ديال الزيت روميه حتى هما نديرهم. هنايا انا غادي ندير 2 معالق ديال الحليب الغبره. هو الا بغيتي ديريه تبارك الله، ما بغيتيش ديريه ماشي مشكل، يعني ماشي شي حاجه اللي ضروريه، غير انا باش يعطيني داك اللذه وداك الرطوبيه في العجينه. نديرها. غادي نخلط. انا راه الطبله عندي ممسوحه، يعني ما هذا الشيء راه الملحه ملي كنت كنكبها وداكشي. المهم حيت انا غادي نحول العجينه فوق الطبله باش نعلكها مزيان، حيت كيف قلت لكم راكم شفتي الفيديو اللي من قبل ونقصعه ما لقيتهاش، ولكن المهم نديرو الطبله ماشي مشكل. المهم ملي دخلنا جميع المقادير ببعضياتهم غادي عاد نزيدو كمان
قبيصه د الملحه ثم نص معلقه صغيره بالضبط، ونبداو نخلطو بالماء يكون دافي. ما خاصهاش تكون جاريه حيت خاصها غادي تجيبوها بحال العجينه. انا بان ليا غلب عليا الفورس الفينو غلب، نزيد شويه بالفورس حيت ما كنبغيش صراحه بالله يكون حرش. انا نقول لكم شحال زدت باش تعرفوا اكزاكتلي يعني بالضبط شنو نقدروا. كنبقاو مستمرين في غير هكا كنجمعوها. اللي عندها القصعه راه ساعدتها بغيت تجمع ليها، ولكن انا حيت ما عندهاش القصعه غادي نضطر نقلبها لفوق الطبله. المهم تقريبا زدت نص كاس، هو ما عنديش كاس عامر ولكن تقريبا زدت نص كاس ديال الطحين. المهم تسمحوا غادي ندي هذا الشيء باش نجي نعلق فوق الطبله ان شاء الله. ضروري ما خاص تسالك، لان بحال اللي كتسالكي بحال اللي كتسالكي العجينه ديال الخبز، دونك خاصها ضروري تكون معلوكه باش يخرج البيطيبيط وبيطيبيط زوين. وان شاء الله شوفوا حيت خاصو يتسرح ويتقطع، يعني ما خاصنيش تكون العجينه ما معلوكاش ولا جاريه، خاص ضروري تكون مزيانه. اوكي كنبقاو نعلقوا فيها مزيان حيت الفينو انا كنستعمل هذاك الاتقان، هو زوين ما حرش بزاف من المس ديالو رطب. كنبقاو نعلقوا فيها هكا. حتى كتحسوا بالعجينه صافي بدات كترطب. انا كنبغي نشرح اكزاكتلي يعني بالضبط حيت كاينين بزاف ديال المبتدئات كيدخلوا عندي يعني باش يعرفوا بالضبط شنو كاين. اما تبارك الله وصلهم به اللي تبارك الله بدراعها، وهما كل الحمد لله كلنا بدراعنا، ولكن كاين تبارك الله اللي ديجا عندها اكسبيريونس كبيره في الكوزينه دونك ما ماشي
هاد زعما هاد لي زيتاب هادو اللي كندير لي بساط يعني عندها زايد ناقص. منين كتبقاو تشوفوا صافي العجينه بدات كتطرطق في يديكم، داك الساعه صافي عرفوا بلا العجينه راه ولات مزيانه. ما عرفتش واش كتسمعوا الطرطيق ولا لا، المهم راه كتطرطق دونك راه صافي واجده. غادي تسمعت. صافي غادي نجيبو شويه ديال الزيت باش ندهنو بها ندهنو سطح العمل ومن كون ندهنو حتى العجينه باش نخليوها تخمر ترتاح. انا درت هاد لاكونتيتي هادي غير شويه حيت غير انا وراجلي والخنفوش ديالي الصغيور دونك صافي كنخليوها هكا. غادي نغطيوها بشي ترمفال ولا المهم اللي عندكم ولا الا حيت الا كتدهنو العجينه صافي ما سمحوا لي كنكبر عليكم حيت عندي كلشي بعيد. حيت الا كدهنيها بالزيت راه ما كتسقلكش دونك باش ما غطيتيها هو هذا. خليها تخمر غير هنايا بلا ما عاد نحولها لقنت واحد اخر. سمحوا لي قص دابا ان شاء الله غادي نمشيو نصاوبوا الدجاج نشرملوه ان شاء الله باذن الله. هذا خلي هادشي ماشي مشكل. وان شاء الله نمشيو نشرملو الدجاجه ديالنا. نحطهم انفاس معايا هنا. سي بون ما عرفتش هنا ولا هنا ولا هنا كنبوخ الصراحه الله ما سمعتش على انواع الضوء. سمحوني البنات كان فيكسي هذا اللي ما بغاش يتفيكس. المهم البنات سمحوا لي راه من قبيل وانا نصور واش تصور ما صورت. المهم نكمل لكم الوقيته اللي شرملت الدجاج على ما نضل نشرمولا. راه كيف قلت لكم القزبور شويه ديال الثومه الزيت البلديه. انا كندير زيت البلديه كيف قلت لكم. الفلفله الحمراء شويه ديال الكويمين شويه ديال الا بغيتو الهريسه ديروها ما بغيتوش على حسب نتوما الذوق ديالكم. شويه ديال الملحه شويه ديال الزعفران ولا الخرقوم وشويه ديال البزار. المهم كتخليهم تحطوهم في بحيث انا هادشي كاع كامل صورته ما. المهم كتحطوهم كتخلطوا مزيان الدجاج كتحطوهم في الثلاجه. الوقيته اللي كانت في الثلاجه الدجاج جيت هنايا راني صورت الغالب الله ما. المهم سرحت العجينه وقطعتها هكا. اوبس سرحت العجينه وقطعتها هكا صغيورين
هانتوما سرحت العجينه وقطعتها صغيره هكا، راهم كيخمروا دابا. قطعتهم بزلافه. كتسرحوا العجينه على واحد السمك اللي ما هوش رقيق وما هوش غليظ، يعني سمك قد هكا قد هكا، مع دايره فيه الخميره بزاف، يعني غادي يطلع. كتسرحوا شو سميتها، كتسرحوا الطحين فوق اللاطه ديال الخدمه، كتسرحوا بالدلال، كتبقاو تقطعوا. غير تقطع كيف راه عسير شداني غبينه حيت ما قبل وانا نصور ما تسجلش. كتقطعوا غير كتبركوا حتى تحفر مزيان. عاد حيدوا يديكم من زعما يا اما الكاس يا اما الزلافه، على حسابكم نتوما شنو باغيين. انا غادي نوريكم دابا شنو غنوريكم. هذه هي الزلافه اللي استخدمت بها، ها هي. وكاين اللي باغي الكاس، ها هو، يعني على حسب نتوما شنو باغيين. الكاس كيجيو صغيورين في حاله تجي عندك شي واحد، ولا انا درت الكبار من حيت ناكلهم غير انا وراجلي، ما يجي عندي حد، دونك غير الغدا ديالي. المهم الوقت اللي كيخمر ليا البطبوط كنشحر الدجاج. راه زدت عليه البصله من حيت الزوج الكريم بغى البصله، زدت عليه البصيله كنشحر كلشي في دقه واحده. ها نتوما كتشوفوا كنشحر كلشي في دقه واحده. ودرت حتى الحامض مصير، اللي بغى الحامض مصير يديرو، اللي ما بغاش هذاك الذوق ديالو، يعني ما كل واحد الذوق ديالو. انا كيعجبني المذاق. المهم البنات كيف قلت لكم انا كيعجبني المذاق ديال الحامض المصير. المهم من بعد ما ساليت الشحار ديال الزيت ديال الدجاج، زدت عليه الزيتون هانتوما وخليته. دابا كنت كنطيب البطيبيطات ديالي، ها همايا. عرفتي راه كيجيو فنين خاويين من الداخل. ها نتوما البنات، ها نتوما راه عاد حليت وحده، ها نتوما خاويين من الداخل وكيجيو هشاش رطب فنين كيجيو. جربوهم البنات والله العظيم. عرفتي يصلحوا حتى تحطوهم في الفريغو، تخليهم فوق ما جا، غير ديروهم صغيورين، يعني نصيحه ديروهم صغيورين باش يعطيكم الكميه، وخصوصا كيجيو زوينين في الطبيسيل، زوينين هكاك صغيورين. حطوهم في الفريغو وخليوهم، ما تخافوا حتى من حاجه، حتى كيجيو فنين. هذيك الرطوبيه راها كتجيب حتى بالحليب، يعني داكشي اللي قلت لكم نتوما تعرفوا الحليب. انا ما يعني كاين اللي ما عندوش الحليب غبره، كاين اللي ما عندوش. في حاله اللي ما عندكش الحليب غبره ديري الحليب عادي، ديري كميه ديال تقريبا، ضفي تقريبا واحد نص كاس ديال الحليب ولا كاس ديال الحليب وخلطيه. هادشي اللي كاين، يعني ماشي ضروري ان الحليب غبره لازم يكون. المهم حليب والسلام. انا ما الحليب الاخر ما كنستعملوش بزاف، كيعجبني هذا نديرو في الحليب غبره، كيعجبني نديرو في الطياب في الحلويات، وخصوصا كنعطيه غير ولدي اصلا كيشرب ولدي الحليب غبره نيدو، هذاك اللي كندير. المهم انا دابا راه كنطيب في البطيبيطات ديالي و ميم طون كنحلهم. ها نتوما انا نفتح لكم وحده حداكم، عرفتي راه ها نتوما غادي نشوف اين هو السكين. فين هو واحد اخر. المهم انا نفتح لكم، ها هي حداكم، كنفتحو غير النص باش باش الحشوه زعما ما تخرجش ولا من الجناب وداكشي. ها نتوما خاصكم تحلوه وهو سخون باش يعطيكم الطوع، واخا راه سخيخن ماشي مشكل. عرفتي سخون، كنبغي نشوف هذيك ما بغيتهاش تحرق ليا. هانتوما كيجي غزال وخاوي، ما تخافوا لا من انه مكلضغ من الداخل ولا حتى حاجه. دونك زعما البنات راه كيجي زويون. وفي
يعني حتى في رمضان ان شاء الله باذن الله الفطور. غير هذا بنادم ياكلو ويا سواء حيت الاغلبيه ديال الناس ما كيتعشاوش، يعني غير هادو في الفطور راه يجيو زوينين. هانتوما هاتي راه بارك الى هادو في الفطور راه بارك. المهم انا البنات نكمل هادشي، انا غادي نوريكم، غادي ندير الحشوه ديالي فيه. ولدي شاخدها بوحدو. المهم انا كنجبد شي طبيصه ساعه كلشي بعيد. المهم نمشي نديرو واحد عادي. هانتوما البنات كنعمرو، بغيتو ديروا معاه الهريسه ديروا، بغيتو ديروا فرماج محكوك ديروا، يعني هانتوما البنات كيديروا الخص من الفوق، بغيتو ديروا اللي بغيتو ديروا يعني حتى الخص كيجي زويون في المنظر ديالو، حتى في الخص كيجي زوين في المنظر ديالو. يعني الا بغيتو ديروا الخص بحال هكا، يعني ديروا الخص هو الاول واحد العريشه د الخص هكا كتجي طالعه من الفوق، كديروا الحشوه وكتديروا الزيتون من الفوق ولا زيتون كحل ولا خضر اللي بغيتو وكتحطوه كيجيو زوينين بزاف. انا ما نكذبش عليكم ما ديكوريتو ما والو، حيت غادي نتغدى به، يعني ما عندي لاش نديكوريه. يعني صافي غير هكا وجمع طوي صافي كنبقى هكا حتى كنكمل. المهم انا ان شاء الله باذن الله ملي غادي نسالي الطبيطات ديالي غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو ان شاء الله. السلام البنات، انا رجعت لكم. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو. هانتوما كيجي زوين والله العظيم، غزال خفيف غزال. انا درت له الزيتون من الفوق. جربوه كيجي غزال غزال غزال. وبالنسبه اللي بقى ليها بحال هكا تحطيه في البريسه ديال البانيني وبريسيه وعطيه لهم، عاود زيدي عليه الفرماج وبريسيه لهم، وها هو ساندويتش ديال البانيني زوين وبنين. يلا البنات نخليكم على خير وشكرا بزاف بزاف. واللي المهم بنات شكرا بزاف بزاف. وكنتمنى انه يعجبكم الفيديو، ديروا لي لايك واشتراك في القناه اللي جا جديد وتفعيل الجرس ونتمنى انكم تكتبوا لي في لي كومونتير الا جربتوه وكي جاكم. يعني الصراحه هو جا فن ولذيذ، خاصكم تجربوه. وعاوتاني نشكر بزاف هذوك الناس اللي داروا لي لايك وداروا لي سبسكرايب اشتراك ديال القناه. وشكرا لكم بزاف بزاف، ونخليكم على خير ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر باذن الله ان شاء الله باذن الله. يلا تهلاو في راسكم، باي باي و الى الملتقى.